Alors, donc, comment on va récupérer le diamètre? Donc, le bac, c'est un bac de diamètre. C'est bizarre. J'aime bien qu'il y ait le diamètre yellow. Mais on s'en fout, on s'en fout, on s'en fout pour l'instant. On s'en fout, je pense. Benchlia. Ça doit être normalement, ça doit être Naya. Ah, le détail ديال le diamètre ما بانش ليا مي ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل جو بونس غيكون الا كان ديامتر 9 متر غيكون ديامتر 4 ولا 6 ولا شي حاجه بلوتو 4 5 d'accord donc هذا bien sûr c'est un bac pour le stockage de l'eau potable normalement غادي يكون un diamètre de 5 ولا de 6 voilà mais ça va rien changer ماشي مشكل ماشي مشكل ça va rien changer donc كما كتشوفوا معايا هنا. Donc le virole il est divisé, généralement le virole les études qui divisent en deux, l'étole le marché c'est en largeur de 2 mètres. Donc elle a 2 mètres, 2 mètres, donc 1, 2, 3, 4, 4, 4 et demi. Donc on a 4 fois 2, ça fait 8, plus 1 mètre, il y a 9 mètres. Donc le diamètre, ما لقيناش mais ماشي مشكل. هنايا كما قلنا هنا كاين لا بارتيكولاريتي هنايا سي كو كاين هاد l'escalier avec la plateforme هادشي كله هادشي اللي تشوفوا فيه عنده دي زاتاش فيكسي في لي فيرول d'accord donc هاد l'escalier c'est un escalier hélicoïdal bien sûr la partie cage كتبدا من هنا d'accord هنايا ملي كيطلع على هاد لا باسغيل كيدير لو شونجمون وكيعاود يطلع مع ليسكاليي حتى الفوق وبيان سور هنا كاين ان غارد كور بيريفيريك اللي كيبروتيجي مثلا الناس اللي كيطلعوا للفوق داكور هنا سي لو ديتاي ديال بلاتفورم هذه دو شونجمون بلاتفورم دو روبو دونك كيما كتشوفوا لا لارجور ديالها سي 822 مصايبه اون ستركتور بيان سور سي دي كورنيير دي يو بي ان او ميم طون اون كايبوتي ها هي جينيرالمون المغرب تنستعملوا كايبوتي ديال 30 بار 30 الكتروفورجي هادي كتبان ها هي راه باينه سي لا ستركتور سيبور ديال لو طوا لو طوا كيكون جينيرالمون هو هذا لاطول ديالو ها هي لاطول ديال لو طوا جايه هي هادي لازم باش يزومي معرفتش علاش هي هادي لاطول ها هي جايه تتسودا على الكورنير دو ريف اللي قلنا ديجا سودي في الفيرول سوبيريور وهادي سي لا ستركتور اون ستركتور جو بونس اون يو بي ان ولا اون اي بي او هي اللي كتسيبورتي ديك لاطول جو بونس هنا فوالا هي كتبان هنا من الفوق دونك هادو سي دي زاتاش اللي كيتفيكساو على الانتيريور ديال لو باك فوالا دونك هادشي اللي كاين هنايا هذا سي فيون بلان ديال ليسكاليي ديال الكاج هذا ديال ليسكاليي هادي ديتاي ديال تاهي ديال ليسكاليي داخله في ديتاي ديال لا جونكسيون هادي تاهي ديتاي ديال لا بلاتفورم تاهي هي يو بي ان 260 شتي هي يو بي ان 260 و غارد كور ديال 60 اون كورنيير الغارد كور سي اون كورنيير هنا ديتاي ديال الغارد كور هنا بان ليا مكاينش ديتاي ديال لي بيكاج ماشي مشكل ها لي بيكاج جوست اي سون سينيالي هنايا وهنايا هاد تشيكريد بليت هادي تيقصدوا بها ان طور الارم اللي كتكون لارجور ديالها واحد 300 800 كتكون دايره باش الناس كتدور في الاكستريميتي ديال الباك وهنا بيان سور كيكون الغارد كور دونك كيما شفتوا معايا ماشي مشكل هذا ستان باك اللي شلنا البلان ديالو ها هو طوا طونيك طوا كونيك bien sûr avec les différentes voilà épaisseurs on va essayer de voir le plan اللي قبل منه ولا اللي موراه نشوفوا لقينا لو ديتاي فوالا هذا فوالا هو هذا ها هو لقيناه دونك سي ان diamètre de 6 فوالا سي بون ها هو ها لي ديفيرونت épaisseurs épaisseur épaisseur 5 épaisseur 5 épaisseur 5 épaisseur 5 épaisseur donc هذا كله اللي هذا لا كونسيبسيون ديالو اي ليتود خارج بإبيسور ديال 5 في لي فيرول كاملين داكوغ هو الديامتر ديالو 6
وهنايا هذه اللي كنشوفوها هنايا في الميليو سي اون بحال كورنيير دو ريف اللي كتكون هنايا الفوق اللي هضرنا عليها. ها هي كاينه هنايا سي اون سانتور دو رونفورسمون باش كتعاون هذه بيان سور باش مت في لا ديبرسيون ولا في ليكسبلوزيون ولا في لا بريزون بريسيون. دونك هذه كتعاون هذه. هنا كتشوفوا معايا ديتاي ديال لا سودور. ها هي هذه سي كورنيير دو ريف. ها هي سي كورنيير سنتري كتكون دايره على الفيرول. وهنا هذه لا طول دو روف اللي هي لو طوا. وهنا ليبيسور 5 كما كنشوفوا. هنايا كيعطي لي سودور. هذه سي لا سودور ديال طول دو فون. هنايا كما كتشوفوا كاينه سي اون في رونفورسي افيك هاد لا طول هذه بيكين ستريب. هذا سي ان ترو دوم ديال 500. ترو دوم ديال 500 راه باين راه معروف كيكون ارتيكولي هنايا. سا ودير كتكون اون مانشيت افيك مسوديه فيها بيان سور اون بريد وكتكون اون بريد فيرمي ارتيكولي هنايا باش كيتسد بيان سور. هذا ليفنت سي تري امبورطون خصنا نعرفوا هاد الشبكه وهاد ليفنت هو الدور ديال هو لو رول اللي كيديروا بيان سور القضيه ديال انه كيكومونيكي مع ليكستيريور. داكور دونك هاد ليفنت هذا هو الدور ديالو انه كيكومونيكي مع ليكستيريور. الهواء اللي كيخرج سي اترافير هاد ليفنت. وهذا سي ان بيكاج في لو توا كيدار بور يعني سي اون بورت فيزيت. هادو سي دي زاتاش ما غاديش نطولوا فيهم. دابا ملي شفنا هاد لو ديتاي ديال هاد لو بلان هذا وفهمنا هذا باش من نهضر لكم انا على لي تيج. هذا سي هاد لاطاش هادي سي ان اونكراج اللي كيدار في هنا اون با. هو هذا اون با هو هذا الدور ديالو هو انه تيداروا فيه لي تيج اللي كيداروا في بيان سور في لي ماسيف. داكور دونك سكي في هذا سي تري امبورطون. دايوغ هاد لو ترو اللي كنشوفو هنايا ديال 26 راه هو لو ترو تيدوز مع لي تيج وكيهبطو تيتفيكساو في هذا. دونك حنا شفنا هاد لو ديتاي رابيدمون. دابا باغ اكزومبل حنا شفنا لي كاركتيرستيك ديالو طول دو فون ايبيسور 8. شفنا لي فيرول كلهم اون 5 هوتور هذا ولو 3 جينيرالمون ما تيهبطوش على لو 6 في لي كالكول. داكور دونك غادي نمشيو رابيدمون نوريكم اون ميثودولوجي رابيد حتى نحاول ما نطولش فيها ان شاء الله الا بغى الله. دونك قبل ما ندوزو لي كالكول خصنا نديرو ان بتي ميتري رابيد. دونك غنمشيو للوكا ديال هذا ها هو. دونك هو هذا. دونك فوالا دونك هنايا كيما تتشوفوا معايا بالنسبه للكالكول هاد الفيشير اللي بغيتو نخليه لكم بيان سور. دونك كتجي لو طول دو فون دونك سي اون طول هنايا غادي ديامتر دو 6 هذا. دونك كدير هاد لا فورمول هادي. هاد لا فورمول سي كوا دونك دونك سي 8 فوا 9 فوا 1 فوا 1. داكور فوالا دونك هادي سي اون فورمول هنايا كتشوفوا معايا. لو diamètre c'est plutôt le diamètre c'est 6, longueur c'est 2 mètres, longueur c'est 6 mètres, épaisseur 8 mètres. وهنايا voilà donc هنا le tôle de fond c'est quoi le tôle de fond c'est circulaire donc qui est circulaire. généralement il a بغيتي كاين deux méthodes de calcul. الا بغيتي دير méthode de calcul de métrie rapide اش كدير la surface multipliée par la densité ديال l'acier اللي هي 8 ou le 7,9 multiplié par l'épaisseur. D'accord, donc c'est la surface fois le poids est égal la surface fois la densité fois l'épaisseur. الا احتاجتي بغيتي انت ما تدخلش في داك القضيه ديال لو شوت ولا ميزون طول بغيت نعرف شحال هز ليا باغ اكزومبل ديال لا كونتيتي ديال لا طول سا ديبون على استراتيجي انت باش الا كنتي بغيتي دير ان شيفراج اكزاكت اش خاصك دير. كتشد هذيك لو طوا وكتبدا تافيكتي هذيك لا طول ديالها كتافيكتيها سو فورم دو طول دو متر على 2 على 2 ولا 2 على 3 على حساب انت كتريكوبيري شنو عندك في المارشي شنو عند لي فورنيسور واش 1.5 بار 1.5 1.5 بار 2 2 بار 3 كذا وكنجيو كندير واحد في لوتوكاد واحد سيميلاسيون. تنقول مثلا الا استعملت لا ميم طول ودرت لا طول لصقتهم بوتابو هذا شحال غتخرج ليا من طول يكومبلي لو شوت ومن تما تقدر تخرج لو شوت ديالك. اللي بغى يدير ان كالكول رابيد وبغى يدخل ان طول شوت سو فورم دو بورسونتاج غيقول مثلا جينيرالمون حيتاش لو طول شوت باش نقول لكم تيلعب في ديك 15% حتى 25%. دونك تقدر دير ان كالكول
strict ou la net, غتقول بانه la surface multipliée par la densité par l'épaisseur, غنحط le poids ديالي وغنقول من بعد غادي نزيد le taux de chute sous forme de pourcentage. Donc c'est bon. Donc c'est deux méthodes valables. بالنسبه للطول مارجينال، لا طول مارجينال سي كتكون اون سانتور largeur par exemple 30 ولا 40 ولا 50 سنتي، نهضروا بالمليمتر بيان سور، كتكون سوا 500 سوا 300 سوا 400 هذا. دونك كدير ان كالكول ديالها وتا تقدر دير لها لا ميم شوز، تهزها وتسيميليها باغ اكزومبل في لوتوكاد، تحطها في دي سانتور طروفا دي مورسو، وتقول مثلا الا حطيتهم في ان طول شحال غيخرجوا ليا، بحال اللي كدير لا سيميلاسيون انه بحال غتقطعهم في البلازما. وغاد بيان سور هي كتكون دي سيكتور، يعني ما كتكونش طول كونتيني، بيان سور كتكون دي سيكتور على وراترابي لو توتشي. بالنسبه للستركتور سيبور ديال لو فون، هادي في لوكا جينيرالمون هنا حنا ما عندناش، هادي كيكون الا كانوا باغ اكزومبل لا طول دو فون الي سيبورتي بار دي سومي، كيكونوا دي بروفيلي في التحت ديال لو باك، لو الدور ديالهم هذا كي سيبورتيو لو باك. مي في هاد لوكا جينيرالمون سيبوز ان لو باك غيتحط اترافير دي تيج في دي ماسيف و كومباكتي تو. دونك فوالا دونك نجيو لا طول دو فوالا لا فيرول لو كالكول ديالها هنايا راه سي ان كالكول سامبل. شناهي كدير بي دي سا دير 314 ملتيبلي فوا لو ديامتر باش كيعطيك لو ديفلوبي ديال لا فيرول، كضربها في لا هوتور، كضربها في لا دونسيتي، وكضربها في دونك نعاود دونك بي دي اللي هو البيريمتر ياك، كضربو في لا هوتور اللي هي 2 متر، كضربها في ليبيسور في لا دونسيتي كيعطيك لو بوان. داكور دونك هاهي لا فورمول راه باينه هنايا، غنديرو دوبل كليك ها هي دونك هنايا فوالا diamètre, largeur, كذا كذا. دونك كترانسفورمي لو ديامتر اون بيريمتر وكذا كذا. دونك كدير لو كالكول ديال لي فيرول كامل كتحطهم، كدير سيبور كالوريفير. هاد سيبور كالوريفير جينيرالمون تقدر تدخل فيه ديك لا سانتور اللي هضرنا بها قبيله عليها، اللي كتجي او ميليو ديال الباك. دونك كتكون اون كورنيير اي كومبري دي زاتاش. وهنا لو طوا حتى هو تدير لا ميم شوز، كتخرج لا ستركتور ديالو. دونك بالنسبه لا كانت كورنيير دو ريفرتي كدير ليها بي دي باش كتخرج لا لونغور ديالها. دونك لو ديامتر ملتيبلي بار 314 باش كتقول شنو هي لا لونغور هي اللي عندك. وبيان سور كتمشي تقلب في الكاتالوج على البري يونيتير على البوا يونيتير وكتحطو بالنسبه للكورنيير والاو بي ان. دونك لو ميتريت جو بونس ديال لو طوا راه ساهل، راه كتشوف من بادي حتى لاين، كتاخذ لي لونغور كتضربهم في الكاتالوج في البوا يونيتير وكتحطهم هنا. كورنيير دو ريف قلنا غنديرو هذه القضيه ديال ديفلوبي سو فورم دو بي تي بلا فورمول بي تي صافي. لو غارد كور كاين دو ميثود حتى هي باش تكالكولي لو غارد كور. لو غارد كور سوا كتدخل في الديتاي وكتكالكولي مثلا المان كورونت يعني كديفلوبي هذا، كتجي هنا مثلا فوالا. دونك باش نوريكم اكزاكتومون دونك لو بلان اللي قبل جو بونس فوالا ناخذ هذا مثلا باش ما نبعدوش. ها هو مثلا هذا هو الغارد كور. دونك سوا كنكالكولي كناخذ لا لونغور ديال لو تيوب وكندير مثلا اون استيماسيون على 1 متر وكنقول شحال لي مونطون اللي عندي وشحال لا لونغور ديال التيوب اللي عندي. هذا بالنسبه للوكا ديال اليكويدا اللي ما كتكونش فيه هنا في هذا لوكا في لو بلان ما كاينش سوليس. باغ كونطخ هنايا كاينه، هنا كاين لو تيوب ديال 40 هنا هذه سيت اون فير بلا ديال 50 بار 6. دونك على حساب دونك لو سي بي هذا لو بلان ديالهم ديال الجايزه داير هنا فير بلا ديال 50 بار 6. مي جينيرالمون كتكون حتى هي سوا تيوب ديال 26 مع التيوب ديال 40. هنا كتكون طول دو بروتيكسيون دو كتسمى غارد بيي ديال 100 بار 6 بار 5 بار 4 بارفوا. دونك على حساب ليتود راكم هذا. دونك كما قلنا سوا كالكولي لو غارد كور كدير لو ميتري ديالو اون بريسي وكتحطو، سوا كدير مثلا جينيرالمون الناس اللي في الدومين عارفين ان غارد كور كيدير واحد 18 20 كيلو في المتر لينيير. دونك يسيفي تاخذ لا لونغور متر لينيير وتملتيبليها بار 20 وتقول ها لو بوا اللي عندي. داكوغ و ابري صافي. دونك كندوزو بالنسبه للبلاطلاج راه سي نورمال، كتاخذ لا سيرفاس كتحطها لي طول الارم لي طول هذا. دونك في الاخر دونك هذا هو لو ميتري رابيد ديال ان باك دو ستوكاج باغ اكزومبل. ها هو كتخرج
هذا. وتقدر في الاخر دونك واحد الملاحظه هو انك تخرج بحال هنايا مثلا لو بوا كليون 15 توتال 14 كاينه واحد طونو 353 كوم ايكار. فانت كتشوف هاد ليكار منين جاك. وقضيه ديال المساله ديال جينيرالمون في هاد ليكار كتمشي تفيريفي بريسيزامون كتفيريفي لي شوت اللي عندك داكور. لان الكليون تيعطي ان بوا في لي بلان ديالو كيعطي ان بوا نيت صافي بحال اللي شديتي الباك ودرتي لي ان بوزاج دونك كيعطيك ان بوا نيت. باغ كونطخ انت خصك تفرق ما بين اشنو ان بوا نيت و ان بوا بروت. حيتاش ان بوا بروت هو لو بوزوان ديال لا ماتيير اللي غتشري انيسيالمون باش تخرج من هذاك لو بوا نيت سو فورم ديال هذاك لو باك فابريكي. حيتاش عارفين ما يمكنش انت غادي تشري لو بوا نيت وغتجيبو باش تفابريكي ان باك نيت راه ما كايناش. دونك كتشري الطوله ديما شويه زايده. دايوغ ما لي سودور يعني لي كونسيديراسيون ديال لا سودور وديال لا كونسيبسيون ما تخليكش بيان سور تشري لا ماتير جوست. يعني ضروري خاصك تجيب لا ماتير بروت باش تيفيتي لي كونسونطراسيون ديال لي سودور باش كتيفيتي كثرت هذا لي ديكوب. دونك راه هادشي راه الناس جو بونس كنتو عارفين هادشي مزيان. هادشي دابا غندوزو الاكزامبل مثلا دو كالكول رابيد ديال ان باك. دونك ملي كنخرج لو بوا ديال لو باك ها هو اللي عندي كنقدر نخرج مثلا هنايا في لابارتي فورنيتور. دونك هنا في لابارتي شيفراج عندك هاد لي فامي فورنيتور حنا نجيو ليها. فامي شوت هي هضرنا عليها فامي فابريكاسيون داخله معها كونسومابل. فامي تريتمون دو سيرفاس اللي كتكون بانتور وهذا. وكاينه ترونسبور وكاين مونتاج. دابا غنرجعوا لابارتي فورنيتور. لابارتي فورنيتور شنو تدير؟ تتحط بيان سور لو بوزوان ديال لا ماتير ديالك اون بروت. جو دي بيان اون بروت. دونك بحال لي زي بي او لي اش او سي اون متر لينيير ها هما لي ديمونسيون كونتيتي تدير تو ان افيك ان ليستيماسيون ديال الكالكول. بحال دابا اكطويلمون دابا راه لي نقدروا نقولوا لي بري راه ولاو 7 درهم باغ اكزومبل. نجيو لا طولغي مثلا هنا لا طولغي هنا. دونك انا هنا ما غاديش نحاول ندخل بزاف في الديتاي نحاول جيت نعطيكم غير لو برينسيپ وصافي ما غاديش ندخل بزاف في الديتاي. دونك هنا كتحط لي بوا ديالك لو بوا لي بوا باغ بروفيلي لورسكي ساجي دي بروفيلي. وكتحط هنا لو بوا ديالك مثلا لو بوا ديالك هنا توتال بيان سور هنا. ولا تقدر تحط هنا بزاف ديال لي زارتيكل على حساب لي ديفيرونت ايبيسور اللي عندك وكتملتيبلي في البوا يونيتير داكور. تولي عندك ان بري داشا. دونك هنا من التوتال باغ اكزومبل كيكون ان بري داشا كوريسبوندون لهاد التوتال ديال لو. هنا في لو شيت تقدر تزيد ديتايي دير لو شيت باغ ارتيكل. تقول مثلا عندي لي شيت في لي زي بي او نحطو هنا. عندي شيت في لا طول غير ها هو. نقدر نزيد نديتاي نقول عندي لي شيت في لي ديفيرونت ايبيسور اللي كيدخلوا في داك الباك ونحط هنا نديتاي لي زارتيكل ديالي وتا هو نحسبهم. هنا استراتيجيكمون نقدر ندير لو بري ديال الشيت سواء نحسبو بلو بري ديال لاشا سواء الا كنت انا مثلا عارف غادي جينيرالمون غيتقام عليك ان بري داشا. دونك فورسيمون خصك تفاكتوري على لو كليون. ولا تقدر بوغ دي ريزون استراتيجيك ما تكونسيدريش هذاك لو شيت كوم هذا لانك غادي تبيعو غتفالوريزي. تقدر تقول غادي نشري مثلا الطوله ب7 دراهم وغنبيعها باغ لا سويت ب2 دراهم ولا هذا الفراي. غادي نحسب على الكليان غير لا ديفيرونس اللي هي 5 درهم باغ اكزومبل. غادي نحسب عليهم باغ اكزومبل 5 درهم مثلا. وتخرج لو توتال ديالك اللي غيكون داخل في التوتال ديال الشيفراج. هنا بالنسبه لا فابريكاسيون مدخلين فيها هنايا البيرو ديتود. فالبيرو ديتود اشنو تدير هنايا؟ كتقول باغ اكزومبل عندي دي نوت دو كالكول. غتقول مثلا حداش هنايا ولا بارتي بيرو ديتود عندي دو بيرو ديتود. نفرق في لي باك انه كيكون عندي دو بيرو ديتود في لو شيفراج. عندي بريستاسيون ديال البيرو ديتود يعني معناتها انه الا ما كانش عندي ان بيرو انترن غادي نسوتريتي ديك لا بريستاسيون ديال ليتود. سكي في هذاك البيرو ديتود اكسترن غيدير ليا لي بلان يخرج لي بلان دونسومبل لي بلان ديتاي يخرج لي نوت كالكول خلصني نخلصهم عليهم. دونك لوفر ديالو كنحطها حنايا وكنزيد كندير ان بيرو نزيد ان لين وندير بيرو ديتود اكسترن انترن بليتو. الا كان عندي مثلا ان سيرفيس دو تراساج اللي غيشد هذوك لي بلان ويعاود عاوتاني يزيد ديتايي لي بلان اون سيبوز مثلا بيرو ديتود ما ديتاياش كلشي. دونك اوبليجي باش نعاود ندير لو تراساج
باش نصيفط داك الشيء باغ اكزومبل باش انفويي لي ماشين بلازما ولي ماشين ديال البروفيلي فيرنيت مثلا وداك الشيء. دونك كنضطر انني نعاود عاوتاني باش نبارامتري لا ماشين كنضطر نعاود ندير لو تراساج، ما كتبازاش على لي بلان ديال البيرو دوتيد. في هذه الحاله تنزيد عاوتاني لي زور هنا، كنزيد لي زور ديال الناس ديالي ديال البيرو دوتيد انترن. كنقول عندي واحد ولا جوج الناس لو نومبر ديال لي زور اللي غيخدموا في النهار اللي غيالوي لهذاك لو بروجي، وكندير لو طو ديالهم وكنخرج لهم وكنتم غادي. دونك بالنسبه لا فابريكاسيون اش عندي؟ عندي لو ديبيتاج، عندي فابريكاسيون اللي هي فابريكاسيون سي دير دونك ديبيتاج هو الديكوباج ديال لا طول كذا كذا كذا. فابريكاسيون دونك تو سكي هنايا فابريكاسيون راه تنهضر مع كل شيء، سي لو ديكوباج سي لاسومبلاج هذا. دونك هنايا لاسومبلاج ديال لي زيكيبمون، هنا نقدروا نقولوا هنايا ماشي فابريكاسيون، هنايا نسميوها بري فابريكاسيون. هذه بري